الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين إيران والولايات المتحدة الأمريكية منذ منتصف ليل أمس وحتى مساء اليوم، دخلت المواجهة بين الطرفين مرحلة أكثر أهمية، مع توسع نطاق الضربات المتبادلة من الخليج إلى عمق الأراضي الإيرانية، وصولا إلى ضربات مباشرة وتحذيرات إضافية باستهداف البنية التحتية والمنشآت الحيوية. البداية جاءت مع تحذير صادر عن قيادة خاتم الأنبياء المركزية التابعة لإيران، حيث أعلنت أن أي هجوم أمريكي على المنشآت النووية أو المواقع الهامة داخل إيران سيعتبر تصعيدا واسعا للحرب، وأن جميع المصالح الأمريكية وحلفائها ستكون أهدافا للرد الإيراني. وبعد ساعات قليلة بدأت مؤشرات التصعيد تظهر في الخليج، فقد دوت صفارات الإنذار في الكويت مع تقارير عن استهداف مسيرات لقاعدة علي السالم الجوية، بالتزامن مع سماع انفجارات قوية في البحرين، ما أظهر أن نطاق التوتر لم يعد محصورا داخل الأراضي الإيرانية فقط. حينها في المقابل بدأت الولايات المتحدة تنفيذ موجة جديدة من الضربات ضد إيران، حيث أعلنت القيادة المركزية الأمريكية حينها بدء الغارات، مؤكدة لاحقا أنها أنهت الليلة 11 من العمليات ضد أهداف إيرانية. فيما يتعلق بالمشهد العسكري للضربات الأمريكية، فوفق البيانات كانت هذه الموجة أوسع الموجات منذ بداية الحملة، حيث شملت مواقع متعددة في مناطق مختلفة من إيران. الضربات طالت بندر عباس، بوشهر، تشابار وكونارك، كغشم، جزيرة لارك، كنكاور في كرمنشاه، تبريز، زنجان، خوزستان وكردستان الإيرانية وهمدان. القيادة المركزية الأمريكية قالت إن أهدافها ركزت على مراكز القيادة والسيطرة الإيرانية والقدرات البحرية ومخازن الطائرات ومنشآت صيانة الطائرات المسيرة والبنية اللوجستية العسكرية. والهدف الأساسي يعني بحسب واشنطن هو تقليص قدرة إيران على الضغط على حركة الملاحة في مضيق هرمز. أما فيما يتعلق بهذه المواقع، فاختيار الأهداف يكشف عن ثلاثة محاور رئيسية في الاستراتيجية الأمريكية. المحور الأول شل القدرة البحرية الإيرانية، استهداف مناطق مثل بندر عباس وبوشهر وتشابار، ويرتبط بشكل مباشر بالوجود البحري الإيراني وقدرتها على التأثير في مضيق هرمز. فواشنطن لا تستهدف فقط قواعد عسكرية تقليدية، بل تحاول ضرب قدرة إيران على التحكم بالممر البحري الذي يمر عبره جزء كبير من تجارة الطاقة العالمية. المحور الثاني ضرب شبكة الطائرات المسيرة، استهداف مواقع مرتبطة بالطائرات بدون طيار يعكس محاولة أمريكية تقليص السلاح الذي تستخدمه إيران لضرب القواعد والسفن والمصالح الأمريكية في المنطقة. والمحور الثالث هو إجبار طهران على إعادة حساباتها، حيث انتشار الضربات من الجنوب إلى الغرب والشمال الإيراني يشير إلى رسالة أمريكية مفادها أن لديها قدرة على الوصول إلى مناطق متعددة وليس فقط المواقع القريبة من الخليج. أما فيما يتعلق بالرد الإيراني، فإيران من جهتها أعلنت أنها نفذت ضربات ضد أهداف أمريكية في المنطقة، وقالت طهران أنها استهدفت مستودعات ذخيرة ومعدات لوجستية في قاعدة الدوحة الأمريكية بالكويت، بينما تحدث الحرس الثوري عن تنفيذ موجة جديدة من العمليات ضد القواعد الأمريكية. كما أعلن الحرس الثوري أن الردود ستستمر، ولوح بتوسيع نطاق العمليات في غرب آسيا، مؤكدا أن ضربات جديدة قد تستهدف مناطق غير متوقعة. وهنا يدور الاهتمام ربما بقواعد خارج غرب آسيا، ردا على بعض القواعد التي تستخدمها الولايات المتحدة الأمريكية، وما حصل مؤخرا من موضوع موافقة بعض الدول على أن تستخدم الولايات المتحدة سفنها وطائراتها المسيرة، تحديدا طائراتها المسيرة، لقواعد معينة في هذه الدول. طبعا في الوقت نفسه أعاد إيران استمرار موقفها بشأن مضيق هرمز، مؤكدة أنها تعتبر السيطرة الأمنية على المضيق جزءا من أمنها القومي. وفيما يتعلق بتوسع دائرة الاشتباك، فالتصعيد لم يبقى بين واشنطن وطهران فقط، فقد شهدت العقبة الأردنية انفجارات مع تقارير إسرائيلية عن سقوط صواريخ في المنطقة، بينما تحدثت تقارير أخرى عن هجمات بطائرات مسيرة في شمال العراق استهدفت مواقع مرتبطة بحزب الحرية في السليمانية.
هذا يعني خطوط الاشتباك بدأت تمتد إلى نقاط جديدة في المنطقة، وهو ما تخشى منه الولايات المتحدة وحلفائها منذ بداية الحرب. دونالد ترامب صعد بدوره لهجته متوعدا بأن أي استهداف إيراني للسفن في مضيق هرمز سيقابله رد بضرب منشآت حيوية داخل إيران، بما في ذلك الجسور ومحطات الطاقة. لكن طهران ردد بأن أي استهداف للبنية التحتية الإيرانية سيؤدي إلى رد على بنى تحتية ومصالح أمريكية في المنطقة. وهنا تظهر أخطر نقطة في الأزمة، فالصراع بدأ ينتقل من ضربات عسكرية محدودة إلى مرحلة تحذير متبادل باستهداف عناصر اقتصادية وحيوية، وهي مرحلة قد تجعل احتواء التصعيد أكثر صعوبة. وفيما يتعلق بالاستعدادات الإقليمية، وفي مؤشر على توسع الاستعدادات الأمريكية، وافق البرلمان البلغاري على نشر طائرات أمريكية للتزود بالوقود جوا من طراز كسي 135، إضافة نحو 250 عسكريا أمريكيا في قاعدة بيزمير الجوية. هذه الخطوة تشير إلى أن واشنطن تستعد ليس فقط للعمليات الحالية، بل الحفاظ على قدرة جوية ولوجستية أوسع في حال استمرار المواجهة. في الخلاصة، ما حدث خلال الساعات الماضية يمثل واحدة من أكثر مراحل التصعيد خطورة بين الولايات المتحدة وإيران. واشنطن تحاول ضرب القدرات العسكرية والبحرية الإيرانية وإعادة فتح هامش الحركة في الخليج، بينما تحاول طهران الرد عبر توسيع دائرة الضغط على القواعد والمصالح الأمريكية. والسؤال الأكبر الآن: هل تبقى المواجهة ضمن حدود الضربات المتبادلة، أم أن استهداف المنشآت الحيوية ومضيق هرمز سيحول الأزمة إلى حرب إقليمية مفتوحة؟ طبعا علينا أن نراقب الأمور حتى ذاك الحين نتابع معكم أي جديد. تأكدوا من الانضمام للقناة، وشكرا لوقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.